في قلب اليابان على بعد خطوات من جبل فوجي الرائع توجد غابة هادئة بشكل غير طبيعي، ولكن تحت الهدوء ده في أسرار وحكايات غامضة جعلت من الغابة مكان يتجنب الناس زيارته. والمكان ده هو غابة أوكيغاهارا المعروفة عالميا باسم غابة الانتحار. طب ليه الغابة دي بالتحديد؟ ليه بقت مركز لجذب الناس اللي بيدخلوا فيها ومش بيطلعوا منها تاني؟ في الفيديو ده هنكشف مع بعض كل الأسرار والغموض اللي بيدور حواليها، وهنعرف ليه الغابة دي بقت واحدة من أكتر الأماكن المخيفة في العالم. ولو أول مرة تسمعني دعما للمجهود ما تنساش الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة علشان توصلك حلقاتنا أول بأول. يلا نكمل. أوكيغاهارا بتقع في سفح جبل فوجي، وتحديدا في الجهة الشمالية الغربية منه. الغابة بتمتد على مساحة حوالي 35 كيلومتر مربع. التربة البركانية اللي بترجع لمئات السنين بسبب نشاطات بركانية من جبل فوجي هي اللي شكلت الغابة دي. التربة دي مليانة بالصخور السوداء والممرات الضيقة اللي بتعمل زي متاهة، واللي بتخلي اللي يدخلها يحس بالضياع بسهولة. الأشجار في غابة أوكيغاهارا بتتميز بجذورها المتشابكة بشكل غريب، والأغصان اللي بتمتد في كل الاتجاهات، واللي بتخلي المكان دايما في ظلام شبه دائم حتى في عز النهار. المنطقة دي مش بتسمح بمرور الإشارات المغناطيسية أو أي أجهزة إلكترونية مش شغالة، واللي بيدخلها ممكن يتوه بسهولة. قبل ما الغابة دي تبقى مشهورة بأنها مكان الانتحار كان ليها مكانة تانية في الفلكلور الياباني. في العصور القديمة الناس كانت بتعتبر الغابة دي ملعونة، وكان في تقليد قديم اسمه أوباستي اللي هو ترك كبار السن في الغابة علشان يموتوا لوحدهم لما العيلة ما تكونش قادرة تعولهم. الأسطورة دي بتدي إحساس إن الغابة مليانة بأرواح الناس اللي ماتوا هناك، وده اللي خلاها تبقى مكان مظلم ومليان بالطاقة السلبية وشعور بالخوف. في القرن العشرين وخصوصا سنة 1960 الكاتب الياباني سيشو ماتسوموتو نشر روايته الشهيرة برج الموجة السوداء، اللي بتتكلم عن شخصين اختاروا الغابة دي كمكان لانتحارهم. الرواية دي كانت نقطة تحول في سمعة الغابة، وبعد إصدار الرواية بدأت الناس تشوف الغابة دي على إنها المكان المناسب لإنهاء حياتهم. ومن هنا الغابة بدأت تجذب اللي عندهم ميول انتحارية من كل أنحاء اليابان. لكن العلاقة بين الغابة والانتحار مش مجرد نتيجة رواية. اليابان عموما بتعاني من معدلات انتحار عالية بسبب الضغط الاجتماعي والخجل من الفشل وعدم القدرة على تحمل العواقب. الغابة بقت ملاذ للناس اللي عايزة تهرب من مشاكلها بعيدا عن الأنظار، في مكان هادي بيديهم الإحساس إن هم مش هيتعرضوا للفضيحة. وبسبب السمعة المرعبة للغابة السلطات المحلية بتقوم بعمليات بحث دورية في الغابة علشان تلاقي الجثث اللي ممكن تكون موجودة. الفرق اللي بتقوم بالبحث دايما بتلاقي مشاهد بتفطر القلب، خيم مهجورة، حبال متدلية من الأشجار، رسائل وداع مكتوبة على الورق. الناس اللي بتشتغل في فرق الإنقاذ دايما بيحكوا عن مشاعر مختلطة ما بين الحزن والخوف وهم بيدخلوا الغابة. في مناطق معينة في الغابة بقت مشهورة بأعداد الجثث اللي بيتم العثور عليها فيها، لدرجة إن بعض أجزاء الغابة بقت ممنوعة على العامة بسبب الخطر اللي ممكن يواجهوه لو دخلوا المكان ده. في محاولة للحد من الانتحار في غابة أوكيغاهارا الحكومة اليابانية بدأت تنشر لافتات تحذيرية في كل أنحاء الغابة. اللافتات دي مكتوب عليها رسائل مؤثرة بتحاول تقنع اللي بيفكر في الانتحار إنه يعيد التفكير، زي من فضلك فكر في عيلتك، أو الحياة هدية ما تفرطش فيها. وكمان مكتوب عليها أرقام هواتف للخطوط الساخنة لمساعدة الأشخاص اللي بيفكروا في الانتحار. الرسائل دي في بعض الأحيان بتكون ناجحة، لكن برغم كل الجهود دي الغابة لسه بتجذب ناس كتير مش قادرين يواجهوا مشاكلهم وبيدوروا على مخرج في المكان المظلم ده. غابة أوكيغاهارا مش بس أثرت على الناس اللي بيدوروا على الانتحار، لكنها كمان ألهمت كتير من الأدباء وصناع الأفلام. الغابة ظهرت في أفلام رعب ووثائقيات كتير، وده ساهم في تعزيز سمعتها كواحدة من أكتر الأماكن رعبا في العالم. في فيلم اسمه The Forest اللي تم إنتاجه سنة 2016 كان بيتكلم عن الغابة وإزاي إنها بتجذب اللي بيدخلها للموت. الأفلام والكتب دي بتبرز الجانب المظلم للغابة وبتخلي الناس تحس بالرعب لمجرد التفكير في المكان ده. وفي اليابان الغابة بقت رمز للانتحار، وده بيساهم في زيادة الضغط الاجتماعي على الناس اللي بتفكر في الذهاب هناك. الإعلام الياباني بيحاول بقدر الإمكان إنه ما يضخمش الظاهرة دي، لكن في نفس الوقت القصص اللي بتخرج من الغابة بتفضل تثير فضول الناس. في ناس كتير بيزوروا الغابة لمجرد الفضول أو المغامرة وبيحكوا عن تجاربهم هناك. بعضهم بيقول إنه شعر بوجود أرواح بتراقبهم، والبعض التاني بيحكي عن شعور غريب باليأس والحزن بدون أسباب واضحة. التجارب دي بتختلف من شخص للتاني، لكن الغالبية العظمى بتقول إن الغابة دي مش مكان عادي وإنها بتحمل طاقة سلبية قوية. في كمان بعض الحالات اللي الناس بيدخلوا فيها الغابة بنية الانتحار، لكنهم بعد ما بيقضوا بعض الوقت فيها بيقرروا يخرجوا منها ويعيدوا التفكير في حياتهم.
الغابة بقت مكان للتأمل بالنسبة لبعض الناس رغم كل الغموض والرهبة اللي بتحيط بيها. الغابة هتفضل دايما واحدة من أكتر الأماكن غموضا ورعبا في العالم، لكن في نفس الوقت لازم نفتكر إن الغابة دي مش هي المشكلة الحقيقية. الغابة بقت رمز لظاهرة أعمق في المجتمع الياباني، وهي ظاهرة الانتحار. الحكومة والمجتمع بيحاولوا يواجهوا المشكلة دي بكل الطرق، لكن الحلول مش هتكون سهلة أو سريعة. المهم إننا نفتكر دايما إن الحياة رغم كل الصعوبات تستحق إننا نحافظ عليها. غابة أوكيغاهارا ممكن تكون مكان مظلم أو مخيف، لكنها كمان بتعلمنا إننا لازم نواجه مشاكلنا بدل ما نهرب منها. في النهاية غابة أوكيغاهارا مش مجرد غابة عادية، ده مكان بيحمل في طياته قصص مؤلمة وحكايات عن اليأس والرغبة في الهروب. لكن برغم كل الظلام اللي بيحيط بالمكان لازم نفتكر إن في ضوء ممكن يظهر في حياتنا لو حاولنا نواجه مشاكلنا بدل ما نهرب منها. الغابة هتفضل دايما رمز للرعب والغموض، لكنها كمان تذكرة إن الحياة دايما فيها أمل. بس كده، إيه رأيكم في قصة غابة أوكيغاهارا؟ هل تفتكروا إن الغابة دي فعلا مكان للطاقة السلبية، ولا إنها مجرد مكان بقى رمز بسبب القصص اللي اتحكت عنه؟ هستنى رأيكم في الكومنتات، ومتنساش قبل ما تخرج تعمل لايك دعما للمجهود. أشوفكم الحلقة الجاية، سلام.